لو انت حريف افلام قول لي عرفت منهم كام واحد. المشاريع كلها على حسابي يا جماعه. اوه ايه الرصه الجريئه دي؟ بقولك ايه، تعالى يا عم، تعالى قبل ما ترجع في كلامك. وده اللي يثبت لك ان الشغلانه دي ما فيهاش واسطه ولا ابناء عاملين، لازم تبتدي من الصفر لغايه ما يجي واحد يكتشفك ويخليك تطلع معاه بطوله مسلسل 10 اجزاء. حاجات كتير ودي اولها، اقف وانت بتكلمني، اقف بص فاهمني. واللي هتتفرج عليه دلوقتي ده هو اللي بيأكد الكلام اللي كنت بقوله من شويه. انت متخيل الكومودينو ده لو كان كمل كان الفن المصري هيحصل فيه ايه؟ انا عاوز فلوس. ما تقدروش، هو لعب عيال. مش من حقكم تلغوا المشروع ولا تستردوا حصتكم. انتم ماضيين على كده والعقد صريح. العقد كبير وتشرب ميته. انت مال امك انت مالك، انت مال شكلك وانت مال اهلك، انت مالك انت، مش شغلتك انت خالص. لا انت براحتك تعمل اللي انت عايزه، اللي هيجيب لنا الدوري ويحط على الزمالك. لو هشحت كده ما احبش اللي هو جاري وحبيبي وروحي وكل ما ليا. طلقها. انت طالق بالثلاثة. انت طالق بالثلاثة. حبيبي. بس على قد كده ممكن ما تكونش محظوظ، تبقى عندك الموهبة ودارس وبادئها من الصفر بس ما عندكش البرسونا اللي توصلك للنجومية. بفرجك على مشهد في فيلم حليم طلع فيه واحد كومبارس صامت دلوقتي بقى سوبر ستار، ولو انت لماح هتعرف هو مين. اسمه جمال عبد الناصر، مصري.